ثم حاجات ايجابيات ان شاء الله تبشر اللي واحد باش يرجع ان شاء الله. هذيك جمعيتي، معناها واحد جمعيته عشت معاه في الباهي والخايب، وان شاء الله اللي فيه الخير ليا وفي جمعيتي ان شاء الله ربي يسهل فيه. الناس الكل تعرف ال situation تاعي عملناها في ال club، ما نحبش نلوم على شكون، ربي سامح اللي كان سبب في السبت وانا اليوم، وما نحبش نتكلم فيه برشا. الموضوع هذا بالنسبة لي انا صفحة وطويتها. ذيك ال club جمعيتي، وان شاء الله كان سهل ربي ما نشوفوا شكون باش ناخذ ان شاء الله، وان شاء الله ربي يسهل فيه. هذيك واحد في داره، معناها واحد 8 سنين ولا 9 سنين في ال club. مناول حتى كي نترينا وساكت، ما نحبش نتكلم، نمشي نترينا مع ال espoirs مع اصحابي، ترينيت وحدي، معناها ما ضيعتش عام، معناها كيكا بقيت من غير entraînement. ثم عباد وقفت معايا في ال club، وان شاء الله ربي يفرجها، وان شاء الله ربي يسهل علينا ونشوفوا ال club ديما خير، خاطر ال club راهي ما تخافش لا على عاطف لا فلان لا حتى واحد. ال club déjà شفت ما وقفتش على عاطف هذا ال championnat. ان شاء الله ربي ديما نشوفوا جمعيتنا ان شاء الله حسن الى احسن. شنو يقول عاطف الدخيلي الجمهور النادي الافريقي اللي عنده به معزة خاصة ظهر لي؟ اول حاجة نحب نشكر خاطر برشا عباد وقفت معايا سنة، surtout جمهور. شبيه عاطف ما حبش يصح، شبيه عاطف ما حبش ما قبلش concurrence، عاطف ما فماش منها الحكايات هذه. تو الايامات الجاية توريهم اللي عاطف راهو قبل ال concurrence، فما عباد ما خلتوش ينافس على بقعته، وربي سامح اللي كان سبب. وعاطف ظهر لي انه رغم العروض اللي جاتك في الموسم الحالي ومع نهاية الموسم هذا، ظهر لي خيرت باش تقعد في الافريقي. صارت فما برشا عروض جات من تونس، وفما عندي عرض من برا، mais راك تعرف حاجه، راك كي تكبر في جمعية تنس بها انك معناها كان واحد باش يخرج من دارهم، تحسها كرزينه برشا الحكاية، معناها انت كانك واحد باش يفارق امه، هذيك هي الحكاية. هذيك جمعية كبرت فيها كيف ما قلت لك، الجمعية انا عندها عزازه خاصة عندي. برشا عباد تقول لي ال club عملت فيك، ال club انا ما عملتش فيا، العباد اللي عملت فيا ماهيش ال club، وربي يسامح وكهو.